بدي إياكي تلعبي لي هي هيك شيء. عرفتوها؟ نعيدها نعيدها. مع هي آخر وحدة. جماعة الثمانينات وتحت هن اللي غالبا رح يعرفوها. بس لا تنسي أهم شيء هي اللي آخر شيء. مزبوط. إذا عرفتوها اكتبوا لنا بالتعليقات. عم تتذكر طفولتك يمكن. ايه. جاهز؟ عملت roll؟ كله rolling؟ ضيفتي وازنة. بين عليكي حدا هيك متركي. راكز راكز. بس مانا كتير جدية. الجدية بالبيت لشو يعني؟ ما فهمت. عندها قدرات خارقة. لازم تبكي. دغري بدمع، ثاني يوم بكون حافظتها. وبتعرف تعمل أكثر من شغلة بنفس الوقت. تقريبا. شو سألتني؟ بالموسيقى نحن متأكدين من فنها. ما بتفكر يا بتحس، ما فيك توقف بالنص. بس شو وضعها بالمطبخ؟ وانت عم بتعرفي تطبخي؟ أكيد. شاطرة بالحفر. نقورها، نقور الكوسة، نقور تقوير يعني. وما بتغني إلا كل شيء حلو. راجب حوش صاحبك عني. رحبوا معي بملكة الطرب والرواق ولاء الجندي.